مستحيل اكو بيت بالناصرية ما بيه شاعر، تخيل حتى سائق التاكسي هناك يكتب شعر. نبديها بلطيف العامري يقول الفراتي يصير شاعر من يطب للناصرية. هذا الخيقاني يقول ابي وما دنقت عنا الصراحة الماي، خفت ماي الوجه يدهدع على القصة من النص اشتمر، يا ما قلت للماي مصيدة الفلح يا مخبل النصة، وبد ما قلت شص بشاربك يا الخيط، عيب على الحديد القطن يتوصى. إيهاب المالكي اكتفي بشطر واحد وانت قيسوا عظمة هذا الشاعر، يقول اكو حق برجعته يعيب راعيه. عباس العبادي هذا مو شاعر شعبي، هذا فيلسوف، يقول والذل والخجل ما لم شملهن راس، اللي يخجل ما يذل واللي يذل ما يخجل. ونفسيته اللي يقول هفيوتار ما غير لهم كان وغداكن من لحم ظهري، لهم كان السهام الما لقت لي، لهم كان انبتت فوق السهام الأولية. نوفل الصافي شاعر منفرد جدا، هذا البيت المفروض يكون ببداية الدستور العراقي، يقول القاع حرة فشلة تتخطط سجن. رحيم الركاب الملقب بدكتور الأبوذية يقول بحسابك بنات العقل طف وين جفيت وطوف هم زاد، أما تعلم جرا بالكون طف وين طف بكربلاء وطف صار بي. عدنان الغزي لحد من يا خلق محبوس بركان أربعة والدليل يفور، بركان يحاد النوق لي ينوق بركن بوحلصك وانجمد وسباع مية. أما ذول الشعراء الاثنين هم متشابهين بكتابتهم، لكن طريقتهم بالكتابة عجيبة. تخيل ما يعوف الصورة الشعرية يكمل عليها صدر وعجز. حسين السيد نور شي قعدنا خرزة بهودج حطيت، وعاثور الدرب والناقش بعطق، ارجف لو تنبت بي فال تطيح، شي صفطها تخرب قذلة التطلق. على المغشغش ايدي لو فنجان ما هزها بقفاك، وانت ايدك سعفة من هزيتها، كنت الاقيك بسعف يا المو رسول واهس صغار على طش شكليتها، الريشة سكرها الهوى وصحتها قاع، وروحي سكرت بيك بس صحيتها. هذا البيت راح اترك الشاعر مالته انتو تعرفونه منه، صاف اسماي واهل عيرون بوزن ناقص حسافه، عيرون قلت امشي وراهم عيرون صرت قدام حطوا عيب بي. اخيرا عريان السيد خلص، ما هم من المدح بشفاء في المحبين، ولا هم من الشماتش ما حكوا عني، يلتمن علي مشتتات البال وانفض النفض ولا كني.